السلام عليكم ورحمة الله تبارك وتعالى. مرحبا بكم في القناة ديالكم اوجي سكريت. تنتمنى انه يعجبكم كل ما تنقدموا في القناة، من مطاعم، من فنادق، من اماكن سياحية في دبي. لظروف الجائحة ما قدرناش حنا نخرجوا من دبي. كان عندنا واحد يعني خطة أننا نمشيو بلايص بزاف خارج الإمارات، ولكني تنتمنى الأيام الجاية تكون إن شاء الله مزيانة ونوريكم بلايص واحد آخرين مع مليح، ما كاين حتى مشكل. احنا في كل مرة أفكار جديدة وفيديوهات جديدة على القناة ديالكم. هاد المرة فكرت أنني نوريكم كاميرا جديدة عاد وصلتني. شريتها من واحد الموقع الرسمي ديالها. الكاميرا كنت شريت كاميرا واحدة أخرى بحالها، ولكن هي 360 تتصور، تتكون غادي وتتصور. أكيد المتابعين ديالنا في القناة راه تيشوفوا الفيديوهات ديالنا وتيشوفوا كيفاش الطريقة باش نصور. هاد المرة أنا جبت واحد الكاميرا صغيرة بزاف على قد اليد هكا. باقي ما حليتهاش ولكن غادي تحلوها معايا. هي هذه انترا 360، يعني كاميرا باقي ما جربتهاش ولكن غادي تجربوها معايا ان شاء الله. كما شفت في الريفيو ديالها في اليوتيوب. قناه يعني كاميرا يمكن لك انك تعلقها في الصدر ديالك بواحد الماغنيت، واحد العيار، تديرها هنا الطاق وتتمشى وتتصور على خاطرك. لا كنتي من الناس اللي تعجبوا السباحه ولا هكا تتعلقها، يعني تدخل تحت الماء عادي. يعني وفيها ريموت كنترول وفيها كيس صغيور. غادي نوريهم لكم هما هادو. تيجوا معاها دي زيكسيسوار، قال يبان ولا ما يبانش فوكسين. اوكي، يعني تيجوا معاها بزاف ديال لي زيكسيسوار ديالها. شي 3 الاكسسوار، 1 2 3 4 5 6 لي زيكسيسوار تيجيو معاها. يعني الثمن ديالها حوالي $350، ولا تقديتيها من السيت ديريكت تيجيبوها لك على طريق فيدكس. تنتمنى انه يعجبكم هذا الفيديو. اجيو معايا نحلوها بعدا ونشوفوا شنو فيها.